سلام صحباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتفرجوا فيديو ديال اليوم، انا لمياء وهذه قناتي لام بيوتي اي توتري. فرحانة نتلاقاكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر لكم على les produits اللي شريت من Yves Rocher dernièrement. donc هنايا عندي جوج ديال الحوايج اللي شريتهم، هما كل حاجة شريتها في واحد la période. donc بغيت نشارك معكم فقط les bons plans اللي كنستعمل، كيفاش كنحاول انني نشري داكشي اللي بغيت ونستافد من les promotions اللي كيكونوا في Yves Rocher. Donc هنايا غادي نشارك معكم مثلا شنو كنت شريت في ديك la carte ديال عيد الميلاد ديالي. في carte d'anniversaire كيعطيونا الحق اننا ناخذ cadeau ما يفوتش الثمن ديالو 139 درهم. donc غنوريكم انا شنو شريت وكيفاش تخام عليا هادشي رخيص وداكشي اللي بغيت. donc خديت des produits اللي انا vraiment محتاجه ليهم واللي عجبوني. donc اول حاجة غنبدا بهذا، بسم الله. voilà، donc انا كنت محتاجه une crème pour le corps، donc مشيت على قبل هاد la crème هادي، هاد lait réparateur au beurre de karité، peau extra sèche. هاد la crème وكانوا عطاوني هادي cadeau، donc انا اللي اختاريت هادو. donc voilà، هادو كنت خديتهم بجوج. donc خديت هادي ب59 درهم وعطاوني هادي cadeau، donc تصوري دابا 60 درهم خديت بدا جوج ديال les produits وبجوجهم زوينين. mais المفاجاة هو هاد la crème هادي شحال واعره، mais ما يمكنش البنات شحال واعره، احسن crème hydratante استعملتها لحد الان. كنت كتعجبني وحده ديال نيفيا كنت كنستعملها شحال، ديما كنهضر لكم عليها، هي كانت كتعجبني بزاف ودغيا كي absorber عليا le corps. انا كنستعمل la crème hydratante بزاف حيتاش الجسم ديالي ناشف بزاف، donc هادي احسن crème hydratante pour le corps اللي استعملت حتى الان، وريحتها خطيرة خطيرة خطيره. فيها 200 ml، 200 ml. و فاش كنت خديتها انا كانوا جوج بثمن واحد، يعني جوج وقيله كانوا ب 130 درهم، وانا خديت غير هادي، غير وحده، وتقامت عليا وقيله 59 درهم، 54 درهم، شي حاجة بحال هكا. mais واعرة البنات هادي، الا لقيتوها خذوها. غندير لكم ان شاء الله الفيديو على شنو هما الحوايج اللي تشريهم في Yves Rocher الا كنتم يعني حارين فاش تمشيو شنو تاخذوا. donc هاد la crème hydratante من parmi les meilleures crèmes اللي استعملت واحسن كريم استعملت لحد الان. ريحتها زوينه. عرفتي انا البنات ما كنبغيش ديك الريحة ديال la crème اللي تتكون قوية مجهده. هذه ما قوية ما مجهده لا والو، ولكن ريحتها خفيفة ودغيا كت absorber الجسم ديالك، دغيا كي absorber ها. وهكا دايرة. ندير لكم هي هكا، vraiment la texture ديالها زوينة وريحتها واعرة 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 بزاف. donc هادي من parmi الحوايج اللي ننصحكم انكم تمشيو تاخذوهم بعينيكم مغمضين. واختاريت هاد la crème هادي، هاد la crème ديال ال vanille من احسن les crèmes اللي كاينين في Yves Rocher. هاد الريحة بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش الريحة ديالها علاش كتشبه، كتشبه ديال Victoria's Secret Bare Vanilla. donc هذيك الريحة راه طبق الاصل ديال Yves Rocher، طبق الاصل. البنات اللي باغيين يشريو ديك la brume هادي راه طبق الاصل ديالها. وهاد la crème هادي راه فيها 390 ml، 390 ml. هادي نقدر نستعملها في البرد، mais هادي plutôt في دابا البرد الصيف، حيت الريحة ديالها ما مجهداش ما قوياش، mais هادي شوية ريحتها كتبقى ومجهده. واختاريتها بهاد ال pompe هذا، flacon pompe. donc هادي من بين الهمزات انا بالنسبة لي، لانني كنت محتاجه crème pour le corps وخديت جوج ديال les crèmes وبجوج ب 59 درهم. dernièrement مشيت حيتاش سالا ليا nettoyant ديال الوجه، وكنت شفت واحد في le site ديالهم هذاك ال nettoyant اللي كنت باغا ديال la mousse، mais ما لقيتوش عندهم. Donc غنوريكم شنو خديتو. Donc خديت هذا سميتو Pure Menthe في هو c'est un nettoyant, gommage و anti-points noirs 3 في 1. هو بالنسبه la peau à imperfections. البنات، انا la peau ديالي mixte, donc دابا راها عامره، خرجوا فيها جوج شي حبوب. Donc هادوك الحبوب خرجوا ليا حيتاش درت des bêtises, donc كاين شي حاجه اللي ما جاتش معايا ايوا انا la peau ديالي كتغياجي. Donc هاد nettoyant هذا قالك فيه 3 in 1، زعما nettoyant, gommage و anti-points noirs. هو مخصص للبشره اللي كيكونوا فيها شوائب، وهذا فيه 125 ml. هنا كتبين بلي 98% من les produits ديالهم راهم من اصل طبيعي وما فيه sulfate. هذا باقي ما استعملتوش، المهم تنستعملو ونقول لكم كي جاني. بالنسبه لهذا كندير شي je pense شي 59، 55 بحال هكاك. خديت معاه هاد l'eau micellaire démaquillante purifiante à la menthe poivrée bio pour la peau mixte à grasse. هذا خديتو علاش؟ انا ماشي كنستعمل maquillage mais كنستعمل l'écran solaire, donc هذا خديتو باش نبقى نستعملو nettoyer به وجهي. هو الاول نمسح وجهي بالقطن، عاد انني نستعمل démaquillant، عاد نستعمل nettoyant. Donc انا كنستعمل دابا كنستعمل الماء ورد، كنديرو في القطن وكنمسح به. كنشوف باللي الماء ورد والقطن كيمسحوا الوجه، زعما كيغسلوا الوجه حسن، عاد كندوز l'étape ديال انني نغسلهم بشي صابون ولا nettoyant. المهم خديت هذا على هذا الاساس هذا، حيت كنشوف بلي هاد l'étape هادي مهمه جدا وهي اللي كتحمينا من هادوك les imperfections، دوك الحبيبات اللي كيخرجوا لينا. Donc كتنقي بعدا وجهك مزيان ب un nettoyant ولا l'eau micellaire ولا بالماء ورد ولا باي حاجه، عاد كدوزي l'étape انك تغسليه. Donc هذا ما عمري ما استعملته، اول مره غنستعملو. البنات اللي مستعملين قولوا لي الراي ديالكم فيه. كنت غادي ناخذ هذاك تاع Garnier، قلت لا، غادي نجرب هذا نيت ديال Yves Rocher ونشوفو زعما كي داير. حتى هو نفس الثمن. هو كان عندي عرض، نقدر ناخذ جوج من هذا بثمن واحد. وهذيك البنت اللي كاينه تما قلت لها واش ممكن ناخذ l'eau micellaire؟ ما بغيتش ناخذ جوج ديال les nettoyants بحال بحال، حيت انا ملي كنستعمل حاجه ما كنبغيش نعاود نستعملها، كنبغي نجرب حاجه اخرى. قلت لها واش ممكن ناخذ هذا بلاصتو؟ قالت لي ماشي مشكل. Donc بجوج تقاموا عليا 120 درهم، alors que بعد كنمشيو نشرو غير nettoyant بوحدو 120 درهم. وعطاوني هاد ال gel douche ديال ارغان وديال الورد cadeau. Donc هذا ب 200، فيه 200 ml، وهذه édition illimitée, je pense c'est une édition limitée. Alors c'est pas une édition limitée. هذا كتبين فيه bain douche حمام، bain douche حمام، مزيان هكذا. Donc هادشي اللي كيعجبني في Yves Rocher، donc كتاخدي شي حاجه كيعطوك معاها cadeau. Donc voilà، بحال دابا انا نوريكم شنو اللي خديت كاع انا في Yves Rocher. خديت هاد ثلاثه ديال الحوايج اللي محتاجاهم، بحال دابا crème hydratante، l'eau micellaire و gel nettoyant. انا ربحت جوج ديال الحوايج اللي هو crème pour le corps و gel douche. بحال دابا هادو غيمشيو stock وهادو غادي نستعملوهم. Donc انا هادشي باش كيتعجبني Yves Rocher. Donc كنشجعكم نتوما الا كان عندكم budget ديالكم صغير وما تقدروش انكم تشرو بزاف، donc كيعجبكم انكم تجربوا des produits جداد وكلشي، وفي نفس الوقت بغيتو تحافظوا على ال budget ديالكم، وفي نفس الوقت انهم يكونوا عندكم بزاف ديال les produits، donc ديروا بحالي. Donc انا بحال دابا مثلا هاد les produits كنستعملهم، هادو غادي نلقاهم واحد النهار، مثلا غيسالي ليا la crème hydratante غنلقاه، غيسالي ليا gel douche غنلقاه عندي، ما محتاجاش انني نمشي نشريه. Donc voilà، نتمنى هاد la vidéo تكون نفعتكم، تكون عجباتكم. المهم ما تدوش عليا، كنهضر بعفويه. وهذا الشيء ما كاين البنات، كنهضر معاكم بحال كنهضر مع صحاباتي، بحال كنهضر مع خوتي. المهم تقبلوني كما انا، ومرحبا بانتقاداتكم، بارائكم. عندكم اراء مرحبا بهم، راه كنجاوب كلشي في les commentaires. ما تنساوش انكم تلايكو هذا الفيديو وتخليو لي commentaire زوين. نشوفكم في فيديو الجاي، تهلاو ليا فراسكم، bye bye.